كوكو كبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. قبل ما ندوزو الفيديو نقول لكم شنو غنوجد اليوم. ما تنساوش تشاركوا في القناه، تخليو لايك، تخليو تعليق وديروا ابوني، وعلاش لا ما تبارطاجيوش القناه اللي خدتكم كبيدات ديالي. المهم الفيديو ديال اليوم غادي ندير شباكيه ديال حليمه الفلالي، الله يعطيها الصحه داك السيده الصراحه عتقاتني. هنايا كيف ما كتشوفوا البنات عندي كيلو ديال الطحين. انا سبق ليا ودرت الشباكيه هذه النيت ديال حليمه الفلالي، ولكن تبعت المقادير اللي هي عطات، درت نص كيلو على حسب المقادير اللي هي دارت. فاش عجبتني صراحه بغيت كليتها، حيت كليت هذيك نص كيلو اللي درت كليتها قبل ما يبدا رمضان، فبغيت ندير كيلو. هنايا خديت كيلو ديال الطحين، خديت 100 غرام ديال اللوز اللي حمرته بقشرته وطحنته حتى تعلك، وخديت 100 غرام ديال الججلان اللي حمرته حتى هو واحد شويه وطحنته. هنايا خديت خماره الزا، هذه فيها 11 غرام ولكن درت غير شويه، غير نص ديال الباكيه كيف قالت حليمه الفلالي. حيت انا اول مره ويدي ثقيله، فما بغيتش قالت من الاحسن ما ديروش الخميره بزاف. المهم درت نص داك ال 11 غرام، درت نص ديالو، و خديت شويه ديال الخميره ديال الخبز. راهي كتشوفوا تما واحد القريعه هذيك اللي شديتها بيدي، درت منها شويه. المهم خلطت هذيك داك الخميره البيضاء، داك الخميره الزا، خلطتها مع الطحين. ومن بعد كيف ما كتشوفوا خديت الخميره، هذه الخميره ديال الخبز اللي كنشريوها عاديه. انا نشفتها كامله حتى يبست وجمعتها في داك القريعه. خديت غير شويه زدتهم فوق داك الطحين، خلطت كل شيء مزيان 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 مزيان. هي حليمه الفلالي قالت من الاحسن تخليوها تبات ليله كامله. هنايا درت شويه ديال الملحه القرفه وحبه حلاوه ولا نافع ما عرفتش. المهم داكشي اللي دارته حليمه الفلالي انا طبقته. ما عرفت هذيك واش يمكن حبه حلاوه ولا نافع. المهم راهي كان نسيت شنو سميتو كيتخلفوا لي. المهم درت شويه من حبه حلاوه ومعلقه صغيره ديال القرفه. هنايا كنزيد داك الججلان اللي حمرته شويه وطحنته، وهنايا داك 100 غرام هي كانت قالت في نص كيلو نديرو 100 غرام ما بين الججلان واللوز. فانا باش ندير، هي قالت كاس من الججلان، نص كاس من الججلان ونص كاس من اللوز بوغ فيغ ان فيغ. انا محيت درت كيلو، درت ان فيغ ديال الججلان و ان فيغ ديال اللوز مطحون. فوالا هنايا دوك المكونات اللي ناشفين خلطتهم مزيان مزيان مزيان. هي قالت خاص مزيان يتخلط هذاك الخليط باش يترمل ويجي بحال الصابلي. داكشي اللي درت طبقت المهم الخليط وداكشي طبقت كل شيء كيف ما هي دارته. انا فين حرفت ليا غير في الطويان حيتاش تعذبت فريمون بزاف. خلطت هذوك المكونات. من بعد خديت الزبده اللي قالت هي خاصها تغلى حتى تولي كراميليزي، ولي اللون ديالها كراميليزي. خديته وحطيته على داك الطحين. درت تما الزبده والزيت. المهم تقريبا شي كاس وواحد شويه، كاس هذاك ديال العنبه وواحد شويه زايده. خلطت بها هذا الخليط كامل حتى ترمل كله كيف الخليط ديال الصابلي، وبيتها ليله كامله. قالت من الاحسن مثلا المبتدئات يبيتوها ليله كامله باش ما تحتاجيش انك تعلكيها. وانا صراحه ما عندي كتفل عليك، ف بيتها هكا مني رملتها هكذا مزيان ودخلت فيها داك اللوز وكاع دوك المكونات اللي خلطتهم مع الطحين، دخلتهم فيها مزيان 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 وخليتها تبات الليله كامله. وها هي من بعد ما خليتها الليله كامله غادي ناخذ دابا الماء ديال الزهر. غادي ناخذ كاس ديال الماء ديال الزهر، حيت شفت ان عندي كيلو. فدرت كاس ديال الماء ديال الزهر اللي درته في الكاسرونه، وغادي نزيد عليه اش كيقولوا له، غادي نزيد عليه سميتو، نسيت سميتو، هذاك
الزعفران. فوالا غادي نزيد عليه الزعفران، هذاك الزعفران ماشي الخرقوم، مي درت هذاك الزعفران العادي اللي كيلون الماكله، ودرت عليه الخل. هي قالت حليمه الا كان اللوز دير 2 معالق ديال الخل باش ما يقصحوهاش، فداك الشيء اللي درت، محيت درت فيها اللوز فدرت 2 معالق ديال الخل، وديت هذاك الماء، داك الماء زهر وهذا والخل درتهم فوق البوطه باش يسخن، ماشي غلا، غير دفا سخون واحد شويه، المهم سخون. زدت عليه واحد شويه ديال الماء، نص كاس ما كاملش ديال الماء، حيت قلت بانت ليا الطحين بزاف، فباش قلت يلاه يتخلط ليا هذيك الشيء. ومن بعد راني زدت الماء باش تخلط ليا الخليط. هنايا كيف ما كتشوفوا خديت هذاك الماء والزهر والخل والزعفران خويته على العجينه وبديت كنخلط كنجمعها. من بعد شفت انني خاصني نزيد، حيت العجينه كانت مازال الطحين ما تجمعش ليا كامل بهذه الكميه هذه ديال الماء، ديال كاس ديال الزهر، نص كاس ما عامرش ديال الماء و2 معالق ديال الخل. فشفتو ما كملش ليا، ما خلطش ليا كلشي، وانا زدت عاوتاني زدت شويه ديال الماء وسخنته دفيته، سخنته ماشي غير دفيته يبقى دافي، سخنته شويه باش تسهل عليا تجمع ليا العجينه. من بعد جمعت العجينه بحال هكا، قسمتها على 2، درتها في خنيشات، خليتها ترتاح خليتها واحد 10 مينوت هكاك ترتاح. من بعد خديت هذيك هاد العجينه هذه، المهم كما كتشوفوا راه جات رطبه، جات ما قاصحه ما جاريه، المهم جات العجينه رطبه مزيونه، المهم ما جاتش كتعذب في الخدمه. هنايا من بعد ما ارتاحت دوك 10 دقائق، خديت كل طرف قسمته على 3، وليت كل طرف كناخذو كندلكو كنقسمو كنطويه عاوتاني ونديرو في الخنشه، عاوتاني ناخذ الطرف الاخر كيف ما كتشوفوا كندلكو وكنطويه على 3 وكنديرو عاوتاني في الخنشه حتى كملت هذيك العجينه كامله. دلكتها وطويتها وخليتها في الخنشه باش ترتاح. من بعد مني خديت هذوك الطروفه اللي انا طويت، وليت عاوتاني دلكتهم وقطعتهم مستطيلات بحال هكا كيف ما كتشوفوا، وليت عاوتاني جمعتهم في الخنشه حتى كملت الكميه كامله. كناخذ دوك المربعات اللي ديجا علقتهم وطويتهم وكنقطعهم مستطيلات عاوتاني وكنجمعهم في الخنشه باش هكا مني نكون كنخدم، يعني باش غادي نبقى نطوي الشباكيه غادي يجيني كلشي ساهل ونبقى غير نقبض ونشبك. المهم حتى كملت الكميه كامله. دابا خديت كل مستطيل اللي انا قطعته دلكته. صراحه الماكينه عذباتني، حيت في النص كيلو اللي درته الاول فريمون خدات ليا الوقت بزاف وعذباتني، ما قدرتش انني نخدم بالماكينه، عذباتني بزاف بزاف بزاف، واش ما عرفتش ليها ولا المهم انا ما عجباتنيش الخدمه صراحه بالماكينه. فهاد المره قررت انني ما نديرش الماكينه، درت غير بالمدلك وجاتني سهله القضيه هكا بالمدلك على الماكينه. سرحتهم ودرت 5 ديال الشريطات. الوغ ما نقولش لكم هاد الطويات شحال دربت فيهم بلا باطا مودلي باش واخا هكاك ما طلعوش طوب، مي المهم الحمد لله راني تعلمت. بالباطا مودلي ديال بنتي كنت كناخذ و كندرب هكا في الطويه حتى عرفت ليها. المهم درت داك الطويه اللي راه كلشي جو بونس كيعرفها، حيت شفت مني كنت كنقلب في يوتيوب على الطويات ديال الشباكيه، شفت الاغلبيه بزاف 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 اللي كيديروا هاد الطويه هذه. الطويه اللي كانت دارتها حليمه الفلالي في الشباكيه ديالها، جربتها المره الاولى فاش كنت درت داك نص كيلو، ولكن جاتني صعيبه بزاف مني كنت كندير مستطيل فوق مستطيل. فاش كنت كنقطعهم كانوا كيتلاصقوا ليا وضربت فريمون تماره. فتالي بقيت كنقلب على طويه اسهل وحده، فجاتني هذه اسهل طويه كاينه جاتني ليا انا. بخي هي تبارك الله عليها راه هي عارفه ما شاء الله، القناه ديالها غزاله وكلشي عندها كيشهي ما شاء الله عليها، ولا حتى الانستغرام ديالها حيت انا متبعاها حتى في الانستغرام. فريمون تبارك الله ما شاء الله عندها داكشي متقون متول كلشي غزال تبارك الله عليها. فهذه هي اسهل طويه اللي جاتني انا.
بقيت هكا مكمله كيف ما شفتوا كنطويهم كنحطهم حدايا على الطبله، ولا درتهم فلاطه حتى باقي الاخر درتو فلاطه حتى كملت الكميه ديال الطوي كامله اللي عندي. المهم وحده كتجي زوينه، وحده كتجي صغيره وحده كتجي كبيره، كل وحده وكيفاش كتصدق. المهم ما خرجوش ليا كلهم في نفس لاطاي. هي الغلد هو هذاك، حيت كنت كنحاول ندير غلد واحد، يعني ما درتهاش غليظه وما درتهاش رقيقه. هذه كنت فريمون خدمتها مزيان، ولكن طويان ماشي طويان تشباك ما كانوش كيجيوني كلهم بحال وحده كتجي صغيره. راه هادو راه شويه، راه كاينين شي وحدين جاوني صغيورين فريمون صغيورين. المهم هي المشاركه، والمهم انني جي ريوسي فيغ الشباكيه، وصراحه فخوره براسي انني درت الشباكيه، واخا فيها تماره، واخا ضربت فريمون تماره بدا ظهري كيضرني وانا جالسه على ديك الطبله كنشبك، ولكن الحمد لله ان في المذاق جات غزاله. شكرا لحليمه هي على المقادير. داكشي اللي شاركاته فريمون كيجي هو هذاك، ما عندي ما نقول. هنايا من بعد ما ساليت الشباك كامل ديال الشباكيه درت الزيت. هنايا راه كنت بديت القلي، مي كنت فريمون عييت، كنت او ميم طون كنوجد العشاء وكنقلي، وكنت عييت فكنت نسيت راسي راه خاصني نصور لكم القلي. تصابيت قليت النص الكبير، بقى ليا غير واحد شويه، وقيله غير هاد لا كونتيتي اللي كانت عندي مازال هنايا، وانا نتفكر خاصني نوريكم القلي. هنايا قليتها وكنت دايره بانيو فيه العسل. كنهزها كنديرها في البانيو، كنخشيها في البانيو ديال العسل. هنايا شفتوا كيف ما اللي قليت داك القليات اللي قليت، وكنبقى نخشيها في العسل بشويه مي الحمد لله ما تهرست ليا حتى شي وحده، ما تحلات ليا حتى شي وحده، ماشي فحال المره الاولى اللي صوبتها هذه 15 يوم. بزاف اللي كانوا تحلوا ليا صراحه في المقله، بزاف اللي تحلوا ليا في المقله. هادو الحمد لله ما تحلات ليا فريمون حتى شي وحده، وقيله شي وحده اللي هانتوما غتشوفوها دابا في المقله هذه. ها انا غنوريها لكم، هيا غادي تبان. فوالا هذه تحلات ليا شويه من الجنب صافي، اما الطبق الاخر الحمد لله كانوا ما تحلات حتى شي وحده. بقيت هكا كندير في العسل وكنهزهم نحطهم في داك الصفايه، كندير عليهم الجلجلان، وهكاك بقيت كنكمل بالقلي وندير في العسل ونهزهم. كي كندير القليه التاليه في المقله ديال الزيت، هادو كنقلبهم في العسل باش يتشربوا مزيان، ونولي نهزهم في الصفايه وندير عليهم الجلجلان هذا اللي حمرته واحد شويه، حمرته في المقله به باش كنت كنرش، يعني ما خديتوش هكاك ناتشور وبديت كنرش، حمرته واحد شويه. وفوالا كبيداتي هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ويلي ديال الشباكيه ديال الشباكيه. المهم صراحه فرحت انني درت شباكيه، وراه ما عمرني في حياتي درت شباكيه وما عنديش معاها، يعني راه ما كناكلهاش انا شباكيه، ما عنديش، ماشي بحال سلو كناكلو، ولكن شباكيه ما عنديش ضروريه. ولكن تبارك الله المقادير اللي حطات حليمه في الفيديو صدقوا كلهم هما هادوك. بعد المرات كنجرب صراحه شي وصفات من عند شي اخوات ما كيصدقوش ليا، هي تبارك الله الوصفه كيف ما حطاتها صدقات لي هي هذيك. شفتوا كاينين مرقين منفوخين من الجنيبات، مهم يا سلام تبارك الله عليا وصافي. جاني هذيك الطاسه عامره، وهذاك الطبيصل انايا حطيته بوغ لا بريزونطاسيون وصافي. الكبيدات هذا هي الشباكيه اللي درت. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. بالنسبه اول مره كندير شباكيه، يعني ما متعوضاش كنديرها. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش الكبيدات تشاركوا في القناه، تخليو لايك وكومونتير، وبتبارطاجيو القناه ديالي علاش لا. ونقول لكم عاوتاني رمضان مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتو لكم ولحبابكم ولكاع الناس اللي كتبغيو. وانا غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلامه.